انا قدام ربنا قدام عليك. ما شاء الله. من خبرتك مش هتفتح باب فيلم بني ادم عشان 70 جنيه هجي لك منهم 10 جنيه 5 جنيه هجي لك منهم كام؟ ماشي. ليله طولك. لا ده هو بعد طنطا، يعني بعد طنطا ب5 ساعات. ضفر اقول له ضفر. ركز تاني يا عم، ما ده الراجل ولا وقع من قدام مننا يا عم. انت مش شايف حاجه. لكن انت بتسال لكن ما شفتش حاجه يعني. الراجل اللي هناك بيقول ما فيش حاجه. يجي يقرا شغل واحد ضيقه وواحد معهوش فلوس، يعني بيقول له ادفع 70 جنيه، قال له انا معيش فلوس، قال له انا معيش بطاقه، قام واخد المفتاح من الراجل دوت اهو، اخد المفتاح من الراجل دوت وقام فاتح الباب. المفتاح من مين؟ الراجل ده كان واقف يشاهد الواقعه من اول خالص. تمام يا فندم. قام فتح الباب وقام قايل له انزل، قال له انزل ازاي والقطر ماشي؟ قال له انزل ماليش دعوه، طالما ما معكش فلوس ولا معكش بطاقه انزل دلوقتي. قال له انزل ازاي؟ قام فاتح له الباب وقال له هتنزل دلوقتي. واحد نط قام دوب بعيد والتاني قام نزل تحت القطر، جسمه تقيل هو ما عرفش يمسك في الباب، قام نزل تحت القطر. شاهد عيان احنا الاثنين رئيس المباحث هناك لقاهم و1000 واحد ميت و1000 واحد نفس اللي حصل يا باشا. كان معانا على التليفون على طول. هو سيادتك اللي هايل الموضوع، الاستاذ بيتكلم واحد قال له ما تشغلش دماغك. في واحد مصور فين يا جماعه اللي كان بيصور يا جماعه؟ جاب له التليفون قال له اطمن في واحد مش عارف. في واحد كان بيصور